بالنسبة لا كيسيون الأولى كنظن هنايا كلشي غادي يقدر يجاوب عليها. كلشي يقدر يفيريفي، يسوفي يكون عندك رابورتور يفيريفي ان ا بي سي واحد التريونغل قائم الزاوية. دونك نكالكيليو ا بي اس اثنان زائد ا سي اس اثنان. ا بي اس اثنان زائد ا سي اس اثنان شنو هي؟ غادي نعوضو ا بي اش هي ثلاثة، دونك هي ثلاثة اس اثنان زائد ا سي اس اثنان اللي هي أربعة اس اثنان، و ثلاثة اس اثنان هي شحال؟ هي تسعة زائد ستة عشر، حيت أربعة اس اثنان هي ستة عشر. تسعة زائد ستة عشر هي شحال؟ هي خمسة وعشرون. بالنسبة لا كيسيون تخوا، بي سي اس اثنان هي اش؟ هي خمسة اس اثنان اللي هي خمسة وعشرون. اش كنلاحظو ان خمسة وعشرين بي سي اس اثنان كتساوي خمسة وعشرين، ان ا بي اس اثنان زائد ا سي اس اثنان تساوي خمسة وعشرين، وبالتالي ا بي اس اثنان زائد ا سي اس اثنان تساوي بي سي اس اثنان. دونك ماذا نستنتج؟ اش غادي نقدروا نستنتجو؟ غادي نقدروا نستنتجو تري بيان فوالا لو تريونغل اللي حاول يرسمو راه غادي يلقى هاد الشكل. دونك نمشيو ديريكت للكاتريام كيسيون كيف ما قلنا. دونك اش غادي نستنتجو؟ ان سي ا بي سي est un triangle rectangle en A، الوغ الا كان ا بي سي triangle rectangle en A، دونك بي سي اش غادي يكون عندي؟ قلنا هو ليبوتينيس. تري بيان، الوغ ليبوتينيس اس اثنان يعني طول الوتر اس اثنان غيساوي ليا ا بي اس اثنان زائد ا سي اس اثنان. دونك ليبوتينيس او كاري غيكون عندي هو ايكال لا سوم ديال الكوتي ادجاسون بلس الكوتي اوبوزي، يعني هو مجموع مربع طول الضلع المحاذي ومربع طول الضلع المقابل. Très bien. Maintenant on passe théorème. Donc théorème Pythagore كتقول لنا si ABC est un triangle rectangle, alors le carré de la longueur de l'hypoténuse est égal à la somme des carrés de longueur des deux autres côtés. Autrement dit، دونك إلا كان عندي واحد المثلث ا بي سي ريكتانغل اون ا، يعني قائم بزاوية في ا، اش غادي نستنتج؟ ان طول الوتر اس اثنان يساوي مجموع طول ضلعين اخرين، يعني طول الضلع الاول اس اثنان زائد طول الضلع الاخر اس اثنان. تري بيان. غومارك ا بي سي سان تريانغل ريكتانغل اون ا، الوغ واحد الملاحظة مهمة هنا فاش كنقول لك تريانغل ريكتانغل اون ا، يعني هاد الكوتشي اللي غادي دوك لي دو نومبر اللي غيبقاو ليك بي و سي، هادوك جوج الحروف اللي غيبقاو ليك غيكونوا ليا هما الوتر، هما لي بوسينوس تو سامبلوم. صافي، حيت بعض المرات كيتشونجا ليكم هاد باغ اكزومبل ناخدو ام ان بي، كتولي ما عارفش شنو هي اللي غدير اس اثنان، واش دير ام بي ولا ام ان. صافي، دونك دائما الوتر هو ما ناخدش غير النقطة فين قائم الزاوية، دوك جوج النقط الاخرين هما اللي غادي يكونوا ليا الوتر. دونك هنا بي سي اس اثنان تساوي ا سي اس اثنان زائد ا بي اس اثنان. ولكن دونك في لي زيكزيرسيس كيكون مطلوب منكم غالبا ما كيطلبوا منكم، كيعطوكم طول ضلعين وكيقول لك اوجد طول ضلع. باغ اكزومبل يعطيك الطول ديال الضلع ا سي و ا بي ويقول لك لقى ليا بي سي، اولا نعطيك بي سي و ا سي وتقلب ليا على ا بي، اولا نعطيك ا سي و بي سي وتقلب عليا على ا بي كيف ما قلنا. دونك باغ اكزومبل الا احتاجيتي ا بي شنو هو؟ تو سامبلومون واش غادي دير؟ بغينا عطيناك بي سي و ا سي، بغينا نلقاو لا لونغور ديال ا بي، اش غدير؟ غدوز تشد هاد لا لونغور دوزو للطرف الاخر وتقلب ليه لو سين ديالو. دونك الا بغيت ا بي اس اثنان اش غيكون؟ هو بي سي اس اثنان ناقص ا سي اس اثنان. لا ميم شوز الا بغيت لا لونغور ديال ا سي، دونك اش غندير؟ غنشد هاد ا بي وندوز للطرف الاخر كيف ما قلنا ا سي اس اثنان تساوي بي سي اس اثنان ناقص ا بي اس اثنان. نمشيو لواحد اكزومبل عندنا هنايا. دونك ا بي سي est un triangle rectangle en A tel que AB est égal à 2 cm et BC 15 cm. دونك كالكولون ا سي. كيف ما كتلاحظوا هنا عطيناكم لا لونغور ديال ا بي وديال بي سي، واش طلبنا منكم؟ ا سي. دونك اول حاجه خاصنا نعرف قبل ما نبدا نجاوب على هاد لو جونغ ديال لي زيكزيرسيس او بيان لي كيسيون، خاصنا نعرف شنو لي بوتينوس، حيت هاد بي سي هو لي بوتينوس. الا عرفت لي بوتينوس صافي كيسهل عليا الحساب. دونك اش قال لي هنا؟ قال لي تريونغل ريكتانغل اون ا، شنو هو لي بوتينوس؟ هو بي سي، يعني من نحيد غير هاد النقطه ا وجوج الحروف اللي بقاو لي هنا هما اللي غيكونوا لي بوتينوس. دونك اش تكون عندي؟ بي سي اس اثنان تساوي ا سي اس اثنان بلس ا بي اس اثنان.
Voilà la correction. EFG est un triangle rectangle en E. Donc, d'après le théorème de Pythagore, FG au carré égale à EF au carré plus EG au carré. C'est-à-dire, pardon, on a ABC, donc c'est la même chose. Donc, on a juste de EFG. C'est-à-dire, 8 au carré égale